ابني هذا الزلمة عمره سنة، ومرت ابني خطار، عنده خطار، يعني واحد خطار هاي يسوون بي جال. والله وربي وربي شلون الطير صغير، احسب له يوم يوم. هو هذا ابني كبير، يوم سنه. اي والله تو اجي واحد يقضمني. كم جهال عنده؟ هو واحد. بس واحد. اي والله، هو ابني كبير ومرته، اثنينهم هناك. يعني خطار. زوجتك من هذا البيت؟ إيه، زوجة ابني. اه، زوجة ابنك. إيه. جاي خطار. خطار، اي والله خطار. يعني هسه هاي الكبيرة خلي تروح، بس هذا صغير شنو الذنب؟ شنو الذنب؟ عمره سنه، يتقضى تو يمشي. الله أكبر. الكبيرة ايش قد عمره؟ سنه. صغيرة. امه خطار، مرت ابني. أي. وابني خطار عندهم. اي، شو تصير لهم يعني هي؟ ما هذا بيتهم. شو وقت الجو؟ شو وقت الجو خطار؟ صار لهم اليوم؟ لا لا، صار لهم فترة هنا. فترة. اي والله.